أهلاً بكم في حلقة جديدة من بوشن سورد رن. أنا أوريجينال سيد معكم من غرفة نومي. هناك ضجة كبيرة الآن على الإنترنت حول شركة سويت بيبي إنك، وهي شركة استشارات تعمل مع شركات ألعاب الفيديو لجعل ألعابهم أكثر جاذبية للجمهور العام. لكن قبل أن نبدأ، لا تضعوا إعجاباً لهذا الفيديو. ما زلت مطلوباً للعدالة بسبب سرقة قطط جيراني. إنهم يستمرون في الطرق على بابي، ولن أسمح لهم بالدخول. والآن شركة سويت بيبي إنك في ورطة كبيرة، لأن الإنترنت يتهمهم بتبني أفكار الووكي والعمل مع الشركات لجعل شخصيات الألعاب أقل جاذبية. هناك قائمة عملاء تنتشر على الإنترنت يحاولون مسحها. شركة سويت بيبي إنك تستعرض أنواع شركات ألعاب الفيديو المختلفة التي عملوا معها، والإنترنت يقول إنهم مسؤولون عن سلسلة الشخصيات القبيحة التي ظهرت في الألعاب الغربية بسبب تعاونهم مع هذه الشركات. بصراحة، لا أعرف حقا ما الذي تفعله سويت بيبي إنك، وهل هم المسؤولون عن جعل الشخصيات أكثر قبحاً؟ مع أن الشخصيات مبنية على أشخاص حقيقيين، إلا أنهم يجعلونها لا تشبههم على الإطلاق. يجعلونها، كما تعلمون، مسطحة الصدر، ويجعلون وجوههن تبدو قبيحة وما شابه ذلك. كما قلت، لا أعرف ما إذا كان هذا ما يفعلونه حقا. أعلم أنهم يعملون مع شركات مختلفة، وأعلم أن العديد من الشركات تعمل مع الكثير من شركات الاستشارات المختلفة، وهذه مجرد واحدة منها. قد يكون الأمر سيئا، وقد يكون جيدا، لا أعلم. ما جئت لأجله هو الضحك على الشخصيات التي تظهر في ألعاب الفيديو هذه، أو على الأقل الحديث عنها. في الأسبوع الماضي تحدثت عن لارا كروفت، وكيف اشتكى الناس من أنها بدت كرجل، وكيف يحاول البعض تعديل مظهرها. حسناً، عدت للحديث عن ذلك مجدداً. لدينا شخصية من لعبة فيبلي القادمة من مايكروسوفت. لقد عرضوا من نظن أنها الشخصية الرئيسية، وهي أنثى تبدو نوعاً ما قبيحة الوجه لعدم وجود تعبير أفضل. إنها ببساطة ليست ما تتوقعه من شخصية رئيسية، وربما كان ذلك هو الهدف من العرض الترويجي واللعبة. كما تعلمون، إنهم يحاولون جعلها أكثر واقعية إن صح التعبير، وكأن هذا هو نوع الشخص الذي تتوقع أن يكون في هذا الموقف، وليس شخصاً شديد الجمال ويتمتع بكل المواصفات الخيالية، لأنهم على الأرجح سيكونون في مهنة أخرى. ليسوا أغبياء بالفطرة، لكنك تعلم أن بإمكانهم فعل ذلك أيضا. أنا لا أقول إنهم لا يستطيعون، لكن لدينا مجددا الذكاء الاصطناعي للشخصيات. ذكاء ألعاب الفيديو يقوم بتعديل مظهر هذه المرأة في لعبة فيبل. ولأقول لك الحقيقة، أنا في الواقع أفضل، أعني أن الأولى تمتلك ملامح ذات شخصية. يمكنك أن تلاحظ أنها تلقي النكات أو شيء من هذا القبيل، لأن عليها تعويض قبحها. يجب أن تتمتع بخلق حسن وشخصية جيدة، بينما هذه التي جملت يمكنها تدبير أمورها بجمالها فقط. كما تعلم، هي أشبه بماذا نسميهم مارجين. كما تعلم، أولئك اللواتي يمتلكن قوة من العدم، وهو ما لا ينبغي أن يكون عليه حال هذه القبيحة. ربما مرت بالكثير في حياتها، لذا فهي تعرف كيف تقاتل. كما تعلم، كان عليها أن تتشاجر هنا وهناك، بينما الجميلة ربما فتحت لها الأبواب طوال حياتها، لذا ربما لن تكون محاربة شرسة. لكن عندما يتعلق الأمر بالمظهر، فأنا بالتأكيد أفضل نسخة الذكاء الاصطناعي. أعني وجهها يبدو أجمل قليلا من الواضح، كما أن لديها بعض الأنوثة في جسدها. كما تعلم، يمكنها التنفس قليلا. لا أفهم لماذا يتعين عليهم جعل النساء في هذه الحالة تحديدا يفقدن سماتهن الأنثوية. كما تعلم، بعض النساء لديهن أثداء جميلة. لماذا لا تبرزونها؟ لأنكم تقومون بتجسيد الناس. إنها الحياة. اهدأوا. كما تعلم، إنها مجرد لعبة فيديو. يعني استرخوا يا رجل، هذا كل ما في الأمر، فقط استرخوا. لذا لا أعرف ما إذا كانت هذه الشخصية صممت لتبدو هكذا، مغطاة بالكامل، مسطحة الصدر، وقبيحة عن قصد. لا أعرف ما إذا كان هذا بتدخل من شركة سويت بيبي. لا أعرف إذا كان بإمكانك تسمية هذا ووك توجه فكري، لأنهم فعلوا ذلك عمدا كرد فعل على كيفية تجميلنا للشخصيات. أظن من الصعب جدا معرفة ذلك، لكنه لا يبدو أمرا جيدا عندما يكون لديك شركات استشارية تعمل مع شركات ألعاب متعددة، وتخرج الشخصيات بمظهر سيء للغاية.
أنا أتفهم مبررات غضب اللاعبين. هناك هؤلاء الأشخاص الذين يعبثون بألعابنا ولا يسمحون للمبدعين ومدير الفن والأشخاص الذين يصنعون الألعاب فعلياً بتقديم الألعاب التي يريدونها. لكن إذا تبين أن استوديوهات الألعاب هي التي تتقبل هذا الأمر بالفعل، فأنا كفنان كنت سأعارض ذلك حتى لو تلقيت استشارات خارجية. لذا من الصعب نوعاً ما لوم جهة معينة أو معرفة المسؤول عما يحدث. أعتقد أن الجميع يتحملون المسؤولية، لذا الأمر متروك للاعبين أنا وأنت لنبدي بعض المعارضة. كما تعلم، في البداية عندما كنت أبدأ هذا الفيديو لم أكن أرغب في الحديث عن سويت بيبي إنك وكل تلك الأمور وعن كل الأشخاص الذين يصنعون فيديوهات حول ذلك، لكن في الواقع من حقك أن تفعل لأنهم يعبثون بلعبتك. ولكن مرة أخرى نحن نتحدث فقط عن شخصيات ألعاب كما تعلم، ونغضب بسبب شخصيات خيالية. الأمر يبدو سخيفاً في بعض الأحيان، كما تعلم يبدو الأمر سخيفاً. الأمور التي تهم خاصة لمعظم اللاعبين الذين يدركون الواقع هي ما يقدمونه في أسلوب اللعب. يمكن أن تكون الشخصية قبيحة جداً، ولكن طالما أن اللعبة ممتعة ومثيرة وتجعلك تندمج فيها، فإن قبحها لا يهم حقاً، خاصة وأنك في معظم الوقت تنظر إلى الجزء الخلفي من رأسها. لذا هذه المعضلة حول الشخصيات القبيحة لا أعتقد أنها ستنتهي أبداً. إنه مجرد شيء سيتعين علينا التعايش معه. سيظل هناك دائماً صراع بين اللاعبين والفنانين، لأننا كلاعبين نتعلق بهذه الألعاب. لقد أصبحت جزءاً من حياتنا. لكن الأمر هو أن الأشخاص الذين يصنعونها يقضون حياتهم في ذلك أيضاً. لذا كلمتهم مسموعة أكثر منا لأنهم هم من يصنعون الألعاب بالفعل. أو لا أعلم. لم أعد أعرف ما الذي يجب أن أفكر فيه. أتمنى فقط أن تفكر الشركات في لعبة يريدون صنعها وأن ينفذوها بالشكل الذي يريدونه دون أي تأثير خارجي على الإطلاق. لكن في عصرنا هذا أعتقد أن هذه هي الطريقة التي تصنع بها الألعاب والأشياء الأخرى مثل الأفلام والبرامج التلفزيونية الآن. وربما هذا هو سبب التضخم، حيث تنفق أموال إضافية لا ينبغي إنفاقها، مما يتسبب في زيادة تكلفة هذه الألعاب. على أي حال، هذا كل ما لدينا لهذه الحلقة. أعلم أنني كنت مشتتاً، لكن أشكركم يا رفاق على المشاهدة، وأراكم في المرة القادمة. سلام.